إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أقول الحمد لله ربي سبحانه وتعالى نجا ولتنو ديفيسي تفسير سورة مريم كيس جراء نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام أبا إيسا غورسي أبا إيسا إيغا غرتي سنمر را غر إسلام ما غر توحيد توكيشو ما ربي تيامي يا أبتي يا أبتي يا أبتي جين لا تعبد الشيطان شيطانا قبريني يا أباخيا وانا خنت خسارتا خسارا قدو سر جيا ديس يا أبا يا أبا يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا عذابا قرتي قافك يا ما عذاب نسيتكو عذاب جهنم سينو تنان سر صداد ولي قرتي شيطانا تو أتيخن قري شيطانا تو صاحب شيطانا تو أولياء شيطانا تو قال أراغب أنت عن آليتي يا إبراهيم أو إبراهيم تربو تخيي جبته مجا لئن لم تنتهي لأرجمنك وهجرني مليا يودي دغرتي دغانين چفقيسي اجيسا بيتنا نرى فقادو وهجرني مليا أي زمنا طويلا أرقات انفيد ودبم يسي أتربو أتسنما خنا يوم قبر ونمان سنما خنا عربسا قلتو سنما خنا را دبچا قلتو مان ديفنت دبيدن لالدو amantiirratti dubbiin gartee tabnin jiru ilma isaa gartee dhagaaniin cafaqee si ajjeesaa jeen abbaan nabiyullah ibrahim alayhi ala nabiyina salatu wassalam wayta kana duuba gartee qaala salaamun alayka qalas nagee sii kannaa ani gartee umaa sin godhu nageetti saastaghfiru laka rabbii immoo rabbii kiyya araarama siifin kadhadhaa jeen araarama rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuu nama kaafiraatiif nabiyullah ibraahim gartee baallama abbaasaa guutee eegaa abbaasaa gartee adawwii rabbii ta'uu adda baaseef rabbiin tabarraa irraa qulqullaawee jechu tanaaf namni muslimaa abbummaan fedhe abbaa isaa tahe haadha tahe obboleeyti warri warra kanarra namatti aanuun jiru
namni abbaa keetitti haadha teetitti sitti aanu hin jiru abbaa kee ka kufrii irra du'e araarama kadhachuuf hin dhoorka maa kaana linnabiyyi waladiina aamanuu an yastaghfiruu lilmushrikiin gaafa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi adeera isaatiin araarama siifin kadhadha jeen rabbiin ayata buusee dhorke tanaafuu abbummaan fedhe abbaa isaa ka kufrii irra du'e haadha isaa ta kufrii irra duute araarama kadhachuufi mamnu'a dhoorka haraam dhoorkaadha jechu eegasiduba nabiyullah ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam wayta isaanirraa fagaatee biyya san gallakkisee kara biyya shaam deeme فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب نبي الله إسحاق كنف يعقوب كنف وكلا جعلنا نبيا نبيون ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا فارو قرتي أجايبا ورتي إساتي فقوني أشد متكسان قرتي نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام واذكر في الكتاب موسى واذكر ما يدد يا إرقماخيا واذكر أيها الرسول في القرآن قرآن خنا خيستي إسا نبي الله موسى ميركري إسا نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام واذكر في الكتاب موسى أي واذكر يا ددو واذكر الركري أيها الرسول في القرآن المنزل عليك قرآن سر ربو فمخنا خبر موسى ودو نبي الله موسى الركري قريش تنرت إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا مخلصا نما كان قبل شجرتي مخلص ورقرين ربي سبحانه وتعالى مختار مصطفى خجرتي ربي سبحانه وتعالى فلت مخلصا نما قرتي أكان أبيي قرتي أكان ربي سبحانه وتعالى كل ليس عبادة ربي كل ليس أراتك وكان رسولا نبيا رسولا لنبي الله نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام وناديناه النداء نداء يليق بجلاله وكماله وناديناه اتلا اللبن للب ربي سبحانه وتعالى للب مخلوقات فكان نداء يليق بجلاله وكماله للب قرتي إسام ملو خقدنا ساتي ملو خلالبني إسان للب مقرتي مخلوقات ولتنفكان وناديناه اتلا اللبن من جانب الطور موغا غرتي غارة طور الأيمن أيمن الموسى مرغا غما غرتي موسى تين دبر سنجر سورة الطهارة ونادينا من جانب الجبل الأيمن بنسبة لموقع موسى غما موسى تين يجو مرغا غما موسى تين نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام وناديناه تلا اللبن من جانب موقع الطور الأيمن غارة غرتي غما مرغا نبي الله موسى يجو وقرمناه نخليسن نجيا مقو غرتي بافنه يا موسى إني أنا الله يا موسى أنا ربي خيت فاخلعنا عليك خبي في الراباس إنك بواد مقدس طوى أتي لقا قرتي قل كل خيس جرتا موسى في الراباس خبي أنا ربي خيت فأبدني أنا قف قبر ربي سبحانه وتعالى جين وقربناه نخليسنا نجيا مكو أين نبي الله موسى يجو إذن دوبا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا دعاء نبي الله موسى كانت نبي الله موسى عليه على نبينا الصلاة والسلام نخدت ربي سبحانه وتعالى خدت
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا جي يعني أجبنا سؤاله قافي ساني أوانف خنبي الله موسى قرتي أخي وأخي هارون هو أفصه مني لسانا فارسله معي رد أن يصدقني وبليس خي هارون النبيين أقول يا رب اتيانا خي يسقل أي يصدقني إني أخاف أن يكذبون نخي يفسي سودان صدادا خدت نبي الله موسى وبليس سا نبيين أقول اتيانا خي ناقول نبيين أقول سيقول موسى قد أوتيت سؤلك يا موسى يا ربي سورة الطهارة دبرسنا قد أوتيت خنمت يا موسى سؤلك قد أوتيت سؤلك يا موسى قافي تيسي خنن موسى فأرسل إلى هارون جانبر هارون نرجي يا ربي ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون في سورة الشعراء جرخنا قرتين مان الراجيسي بديتا كتنين دلقي جرا جرخنا ناجيسون صداد يا رب ناجيسون دان صداد إذن دوبا نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا وان جان دوبا قرتي ورقرين نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام ولهذا قال بعض السلف جي ابن كثير رحمه الله ما شفى أحد في أحد شفاعة في الدنيا أعظم من شفاعة موسى في هارون شفاعة قرتي نمتو كل فتنت قرتي دنيا تنت شفاعة كان قرتي تارجيت رويتي جبر دنيا تنغيدت أعظم من شفاعة موسى في هارون أن يكون نبيا وبليس خي نبيين أقول جئه رب سبحانه وتعالى خدته رب قرتي نبيي قدف نبي الله موسى قف قرتي رب سبحانه وتعالى قبلف وبليس خي اتهانا نقول نبيين أقول حيه فرد أرقد سيقاله قد أوتيت سؤلك يا موسى قافيتي أرقد تاتي ينقون نبي الله هارون سمي ميكفار جرى سمي شنفات سمي جافا قرتي موسى جرى تربفا نبي الله إبراهيم جرى ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا وبليس سا ووهبنا هبة نخن نيفتشو من رحمتنا أي من نبوتنا نبي ما تهجر أخاه وبليس سا هارون نبيا نبي قوني هايا أجدوا متكسان قرتي موسى في هارون سورة الطه سورة الشعراء سورة آراف بكيدو دبا تمتجرت واذكر في الكتاب إسماعيل نبي الله إسماعيل واذكر ما يعدد تيغرتي الرقري قرآن خنا خيست قريش رتقري إسماعيل نبي الله إسماعيل ابن إبراهيم إنه كان صادق الوعد نما قرتي أكان بالما دوغومس نما بالما دوغومس بالما سيني دوغومس أين نبي الله إسماعيل وكان رسولا نبيا هذا الثناء من الله سبحانه وتعالى على إسماعيل بن إبراهيم والد عرب الحجاز أكجانين أبا قرتي عربا قرتي حجاز كان يجو كلهم لفا حجازتنا أبا نساني كجروت إسماعيلي
قال يرو سنتي عربني براني جرا عرب غرتي قبيله جرهمي جرا وريمن كنا جرا مالتو جرا عربني إجاز غرتي رغودا خرا سعودي خنا خنا ور إسماعيل كان خرا أردن اللي ور قريش كان قال أبا نساني إسماعيل أبا نساني إسماعيل ورغرتي عربني يهودا بني إسرائيل المان أديرني ورخنا المان أورتي إسماعيل كان يجو المان أورتي إسماعيل رسولي سان الرأي إيه رسولي قرتي أبا نساء إسماعيل والد عرب الحجاز كلهم جين ابن كثير رحمه الله تفسير سارت وهذا الثناء من الله تعالى واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد قرتي نبي إسماعيل قرتي نبي الله إسماعيل قرتي كم قرتي بالما رقومس وكان رسولا نبيا نماس رسولا الله نبي الله إيه تناف وانجان نبي الله إسماعيل نبي الله إسماعيل وانجيل وكان رسولا نبيا جي ربين صادق الوعد صادق الوعد بالما قرتي كان قوت مال جين أباساتي ستجدني إن شاء الله من الصابرين ويتقرتي نبي الله إبراهيم تلفين نبي الله إسماعيل يا المخي يا إذا منام عنين ربين قالنا أنجي منام نقرتي أنبياء واحدة ربين قالنا أنجي إسماعيلي تنافسين قال كم جتا قول يا باخي يا قول جي والربين كيسي أيجي والربين كيسي أيجي قول ستجدني ناقرت إن شاء الله من الصابرين ناقرت ورب جانا أبسسينين أبسيدي سيجالة جيسا والربين كيسي نجي قول هاي أو خنجار مالته أجايبا قباو جامع سلا قرته أما تكو سلامة تكو قرته بنا خناتي نبيته أبانا النبي دا سيخنا قالي نانجي وسوجي فتصور مال جامع مال دي بساف إلا نما ربي لا في سيوتاتي ملي سيقال فصدق الوعد فصدق الوعد من صفات الحميدة بالما ربي قوتون صفا قرتي فارفمتو صفا فارفمتو بالما ربي ديقون صفا منافقات وكان صادق الوعد جي نما كان بالما قرتي دقومسو مال ربين يا أيها الذين آمنوا لا لما تقولون ما لا تفعلون صفا قرتي ما ورك خيا في خيخنا زمانا مانتنا يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون يا قرتي يا أيها الذين آمنوا يا ربي تمن لما تقولون ما لك جتا ما لا تفعلون وان دلين كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون ججو وان دلين ما جتا علامات منافقة آية المنافق 3 وفي رواية 4 إذا حدث كذب ويتعاصى نخجب وإذا وعد أخلف ويتبالما سين وبالما ديقا وإذا أتمن خان ويتونمني وعمني برخاين مغنى نعته وإذا خاصم فجر أفرفان إذن دوبا وكان رسول النبي صفاي سارة صادق الوعد لما كان قرتي بالما دوغومس وكان رسول النبي لا دبي جايباتي وكان نتي رسولا ارجما نبي الله رسول الله نبي الله وهذا دلالة جي على شرف إسماعيل على أخيه إسحاق نبي الله إسحاق في نبي الله إسماعيل أينوش على نبي الله إسحاق نبي نمجي رب نبي يقف رسول النبي نمو إسماعيل لأنه إنما وصف النبوة فقط إسحاق نبي ما قفا صفاق رب أكذب ابن كثير وإسماعيل وصفه بالنبوة والرسالة وفي حديث الصحيح حديث مسلم الرتجي
حديث رواية مسلم الرتي أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال وانجي إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل ربي نفلت إلمان إبراهيم الرا إسماعيل فلت إذن نبي الله إسماعيل نبي الله إسحاق النجال وكان نبيا وكان رسولا نبيا يا ربي رسول الله نبي الله نبي الله إسحاق مو نبي قف نبي قف هايا نبي الله إسماعيل دوبا قرتي وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة دبين صلاة تندفت لا يا جرخين دبين صلاة تنمي قوري قرى فرد وقالتي قال الله آيان تيان تلين قنان ودفتي فخلف من بعدهم خلف أداء الصلاة واتبعوا شهوات وسلم جرى دلوتا قرتي هداوات كردو فدلوتا قرتي صلاة التبتو دلوتا صلاة يرو الراباس دلوتا صلاة كفد قد وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا وكان يأمر أهله بالصلاة والرئيس صلاة التجج يارتي صلاة التجج إلمان صلاة التجج والزكاة زكاة خنجو التجج نبي الله إسماعيل أكما قرتي حديث سيئات تدفع قاف نبي الله إبراهيم قرتي مكة تدفع نبي الله إسماعيل كروبو في مال خنا على الله تشوراف ويتيني ديمه جارتي من الديسة ويتديمه نبي الله إبراهيم دفع أبا إسماعيل توم بيتو نبي الله إبراهيم أكم جرون تيسن تون أكم يناني أو جرو قرره متي جرو كنا قرره جرو كنا قرره إرار كيسة جراه يتين أبا نبي الله إبراهيم أبا نبي الله إسماعيل توم بيتو أبا جارسا توم بيتو هرار دلتو كو غنّي تبو دورتين غري نغرّي ويتاتي غرتي إيمانا قبدو يتجال لخي قبدو بشان الله سيوجدو يدي جرات أكام يرون تيسو يعني جر بلكي بريدو جرّا نمني غبنائي في واني في ألق دينكو أبا فدأيوتي وان منا خيسا قد ياسين geelota keetetti illee nimin saayibban keetetti illee nimin ati illee ati khadiiraa jechu waan mana keetii cufadhu abba jabeeysi qollofadhu gartee siifi isii malee kana duuba gannee itega jiruu kana taane maaree kana taane hiraari jirraa hayyee waan jettuun gizee inni dhufe jaarsi kee gizee dhufe warriin gartee mana kanaan taane jijjiirisiin jee kasi ulaalaallaaleeti warri yaaniiti gartee muka gamaa godhanii hulaa irratti tolchan jechuudha akkanatti warri jaaniin gamaa afaan oromootiin afaan adda addaa qabaachuun mala ati wanni gartee warri gamaa muka gamaa godhan san ka hulaa keessan naqan san irratti gij godhanii hulaatti cufanii banan san warri tana jijjiirisiin jee gizee dhufe tiimii itti dhaamii jeen laal هيخ انتلت جارتي تتنا هيخي يوجي قرتي أبان عالمة أبان نبي أبانك عالم أبانك ونيني لالو قرتي واي دين لال مستقبل خي قرتي دين رت لال دنيا رت لال جارتي تي وانا دادا دنيا رت لال هاتي دين قبض الله نكس هنافات انكمني تاي دي قرتي فولا دورا قرتي الما يسيخنا لالتو kana duuba waan jeen warri teetana agartee warri tana jijjiiri gizee dhufe warri tana jijjiiri siin jeejiin gizee dhufte nabiyyii mireeni beeka waa'ee isa nabiyyuu Ismaa'eelittis godhamte akka abbaan isaa dhufe eenyu dhufe irra bara kana jaarsi tokko dhufe jiruu tee jedhaa nu gaafatee boo hiraari cinkuma jirraati gartee rakkoodhaan kun wayiin waa loolu illee kute rakkoo keessa jirraan jeeni akkasitti gartee duuba maal dhaamee jeen waan dhaame cufa duruu waa'ee itti godhamtee mire maal dhaame waan siinjee warri mana kanaa jijjiirii siinjee hayyee gaa obbolii warriin sihi hiikamtee deem kana warra keessanii galii bakka intaalam hanganu hay warri maaliin jijjiiraman yoo tananiin jaaladha
مارينا كنا من تكشودا إنجيل وجه نبي ربي تنينيس سيقاله أبان نبي علم نبي سيقاله أبان نبي علم نبي وهما أبان جئين كا تارجيت لأنه ما لفنان أبان وان واهي ملين دلقو ورئيسي ديم أبا كم تقالي ورقي سنت تبرافو دي تقودك تقوانتون لا لا دوبرتين سيقاله تقودك فوده ويتني فوده قلفته وجيجراتنا كما جيرو درانيت ديمي على ولا فدا أكمل جنون تيسن قويا خان دفع غاف خان دفع أكجي جيري في خان شيء قدو فكونو تبراجر أيسا جرا يا أبا من خيتي وين والو لوكت أكمل جنون تيسن والله جيرو بريد جير جيرو كنا ميويتون ما ونقر كنا كنو لا ياله دبرتين غرين أم فرير تودا أم فرير تو هيراري ياله جيرو ورا خيسني جيرو ورا خيسني جيرو جار سخيدي جيرو جار سخيدي جار سخيدي يو جيرو غرتي نجيا جرات أكسي غافارسي تيبو جارس أكنا جيرو بريدو جيرانا وانجتون غيري دفه وري غرتي جبا تاتي جرتي جبيسي جي سيني سنبيتو دفته تيمته سي ربي سباسه وسيتاي جندجو أكسي هذه سيئات إذا النبي الله إسماعيل جتون وكان يأمر أهله بالصلاة والرئيس صلاة تجج والزكاة زكاة قرتي خنجو تجج وكان عند ربه مرضيا جال تمع ثناء الجميل والصفة الحميدة فارو أجائب على المي وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة ربي سبحانه وتعالى سورة الطهارة آية قرتي إباب صدمي في لمرت مال جنة قران وأمر أهلك جير ربي سبحانه وتعالى رسولا سيقاله وأمر أيجي أهلك ورخي بالصلاة صلاة التجج واصطبر عليها إرتي أبسي لا نسألك رزقا رزقي سنغافنو نحن نرزقك والعاقبة للتقوى يا رب سبحانه وتعالى شوف ورخي صلاة تجج إلمان كي صلاة تجج إرتي أبسي جارتين جار صلاة أيجو قبتي جارتي صلاة أيجو قبا وهكذا أكسيتي دوبا قرتي نبي الله إسماعيل تام فودي تاني خجيني تلمدا فودي تكوتا كفودي أكسيتي قرتي جرو بريدو جران نايت برتين أفان ديرا چون غاري متي ونما نما قرتي رغودا حلاقة في دجرو يارسا يارتي والكبجو رغو يارسا يارتي جرو بريدو قرتي أوبسيتي ولنجرا چو رغو أنا اللي نساو جين قرتي هم نول كتا قبايچو تانا تالا خسارت ولا بيا خيسا في بيا لا جدو أكسي تليفوني يو دولمه يارسي خيا كنته مارينا كنته أكنتي في رايو كوفدا كسيتين غمانه كوفدا تنوما وني تغرت تكون خلي دوله تو غخودتك كاني خيجي وغخودتك ناي خيت غخودتك بالله عليكم لا نيخه رجعت جد فتا باتي لما سديبود ما سنيخه رجعت جد فتا باتي أفوري في شمبود ما سنيخه سدفا رجعت جد فتا ما بولي سولا بالله عليكم ما سدفا خير رجعتو نه سيرتي سدفا خير رجعتو نه سيرتي وغخودتك ناي خيت غخودتك ولين جاتن أكبر جهل ولا لما قدو اسم دين بيتو إني دين بيهو نمو قرتي تيك توكي في وانا دادا رأيو نمو قرتي إبادة ونمو قرتي إبادة دا جئه يوم نمتكو يا مني خوتو نخاقو ريو جاني نمبيهو كتي نخاتي قرى نمبيهو النخاقو نمبيهو سنجا حاسو براس الربيخ
بلا قلا برا قرتي سرتي أوف جيرو جارتي إساتي وجي جيراتو كمين نمني قرتي واي طلاق اللي تاتم برا نبو إيجا سومنا أمتا سومنا مالتو سومنا بالليسان بيخو صلاة قرتي صلاة خنا أمتو ما صلاة شروط صلاة نيو درابة ركعتو كويو إرانفتي قرتي قرتاي مالك قدو لا يعرف إنبيخو إذن دوبا خسارة قدو رايجو خسارة قدو كان خيسير هكذا يقول تكا مديدمو يخو جرايجو تقول تكا وديستاتي إذن وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة والرسا صلاة زكاة أجج وكان عند ربي سابرة مرضيا جال تما أنيو نبي الله إسماعيل إيجا سيوان جو ربي سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب إدريس نبي الله إدريس عليه على نبينا الصلاة والسلام واذكر في الكتاب إدريس من ركر إماس كتاب قرتي قرآن خنا خيستي واي نبي الله إدريس ركر أمة قريش كان نبي الله إدريس كقرتي ربي سبحانه وتعالى إنه كان صديق النبي قومسا نبيي قرتي صديقا يصدق كل شيء والربي قرتي قومسو نبي الله وهذا ذكر إدريس عليه السلام صديق النبي ورفعناه مكانا عليا صدر كاسا ألفون سمي ميكا فارجر نبي الله إدريس سمي أفرف فارجر نبي الله إدريس سمي أفرف فارجر نبي أجايبات نبي الله إدريس قصاصا تبويو نخوف الشيفتورا تقرتي قصة إسرائيلياتي وانا ديسا سياتي متي وان جان غافتو كدوبا نبي الله إدريس ودو خرادي موتي أدون أوويتي قبدي لافتي قادس توقو يرد أبتي جان يا ربي وي أدون تو خكنا قد رفتي أنا خنا كنا قبدو يابو ملايكا غنما أدو تنقرتي ديبدي بافتفا يقول وي قبدي يا ربي راتك ايسي سانوار راتك ايسي ياو ملايكا سن جان ملايكا أدو ديبدو جان ملايكا ندو تم ديبديمي يقول أدو تنا ديبدي قرتي وني قلت أو يابو إسان فا قبدي فيت يا ربي راتك ايسي أدو تنا يا ربي خلته في ربين أدو أو وصل راتك ايسي جان ملايكا را خردو ملايكان هاي يا ربي أدون كذي خانو قبدي الرئي سا قرتي الرئي دون من قبدو خاينا قبل شخية توقو قرتي دريس توقو قرتي لفتي سني خدته دنيات سني فري سني راتك ايسي يا بو ايسي جرمين ورسيس ونوغ الدنيا جرا دي ما تلقى اتدو فندوبا اواتي دريسي يا بو قلن خيجبا دا اما اول سبافنا والسبابنا قرتي قبنيتي قرتي سميتنا لالتا سيجيسنا يعني قرتي قالت خيتي يعني دعاياتي قرتي نوقوت سنتوك اي بلمه شوف ولك كجيل شورني بيغني يقول دعاياتي قرتي نوقوت سنتوك اي بلمه اكاسيتي قرتي فوري والباسيجن والباسن نبي الله إدريس والباسني قواجو فقرسيسني جنة قرسيسني إبداس قرسيسني جنة خنا سيني لالي سيقاله آي خيست نفتوها لكي نفوون نيمبا كميتين خيست تف أو تايو رغاسيتي في بريدين أغرتي ماس غرتي وامبرادي زاوست كرا اللي يشور أچت تفتا هنا فوون سنفين كخدا بالا ما سنسين أمالينا كاليغا سوتما خبه چت غرتي خبه خاي لا وليغا كجيل شديبر إن تخبين سينمو مال ميلان سينني سيقاله أكاسي خبه سوت خاي قبه uno bege هاي أبو خبيني رافد جي أول ديبه أكاسي تي أنيمبه جي جنة خيسة ديده أشومت تقرته
samii afraffaa achi taa'u jira ammaa horo samii afraffaa jira qissatun israa'iliyyaa kama gartee odeysanii aduus gartee malaayikaan akkasi dhiibdii yaanii gartee واذكر في الكتاب إدريس مير ركري قرتي كتابة قرتي قرآن خنا خيزتي واي نبي الله إدريس إنه كان صديقا نبيا وقومسا نبيي قرتي أجايبا ورفعناه إسا ألفون مكانا عليا لفو قرتي صدركت ألفون مكانا عليا سن قرتي سمي قرتي أفرفا سمي أفرفا الرجل نبي الله إدريس ورفعناه مكانا عليا إدريس نبي الله إدريس يجو إيجا سيوان جو ربي سبحانه وتعالى أولئك الذين أنعم الله عليهم أولئك أي سر خاء وان جو ربي سبحانه وتعالى أولئك المذكورون أولئك الذين أنعم الله عليهم أولئك أين يرى قلتا إسا قرتي نبي الله زكريا را سيقاله في هذه السورة سوراتنا را ابتداء من زكريا وخاتما بإدريس نبي الله زكريا را خاسي إلى نبي الله إدريس إسا قرتي سوراتنا خيسا يجو نبي الله زكريا را دبني أوفيقا يحيى را دبني نبي الله عيسى را دبني نبي الله إبراهيم دبني نبي الله موسى دبني نبي الله إسماعيل دبني نبي الله قال إسحاق خندني في يعقوب خندني في جه دبتي ربين إيجا إسماعيل الرا إدريس من زكريا الرا إلى قرتي نبي الله إدريس تي ورغنا هم الذين أنعم الله عليهم بالنبوة يجو أولئك ورخن الذين إسانون أنعم الله عليهم إسان الرتك أنانية من النبيين من ذرية آدم إلمان آدم الرا تقول من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح نماس إلمان هورتي نبي الله نوح الرا ورقرتي حملنا قاف بشان دانقا تركان فتدوني رفين الرا أناني تولر تقول أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ورنوح يوجه قرتي دوني رفينه ومن ذرية إبراهيم إلمان إبراهيم الرا ورك نبي الله إسماعيل ورك نبي الله إسحاق ورك نبي الله يعقوب نبي الله يوسف أوفيقا ذرية قرتي إلمان إبراهيم وإسرائيل إلمان يعقوب إلمان يعقوب الرا إهنفا نبي الله زكريا فا نبي الله يحيى فا نبي الله عيسى نبي الله موسى أوفيقا وداود وسليمان أخو شفت يجو إلمان أيوت إلمان يعقوب وإسرائيل أن يعقوب إلمان إسرائيل يجو إلمان يعقوب وممن هدينا ورقة جيلتين واجتبينا فلن نيجو إذا تتلى عليهم ورغنا ويتقرتي آياتنا آيان غين ويترقرامتو إذا تتلى ويتقرامتو عليهم سانرت آيات الرحمن آيان رحمة ويترقرامته خروا نبوان فخر موسى سائقا نبي الله موسى قاف ربي انقرتي في نقرسي سجين يا موسى لن تراني جنني ناركون دنديسو يا موسى مي غارا خنا چلالي غاري خو يو قسمت تاينه لالت نا غرت غارا نورتي قالك سي ربي جعله دكا غاري دقيقات فخر موسى سائقا فخران ديب لفجچو خروا غبوان اكسما غبوان جچو سجدا حال كونهم سجدا على سجودنين وبكيا بويا يچو إلمان أورتي آدمي في غرتي نبي الله نوحي في نبي الله إبراهيم في وإسماعيل وإسحاق يچو وإسرائيل يچوغي إلمان إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل إلمان يعقوب أورتي يعقوب تنغرتي نبي الله موسى داود سليمان ما عيسى
يحيى أوف إلى بني إسرائيل وممن هدينا ورقة الشين واجتبينا فلن اخترنا يجو إذا تتلى ويتقرأمت عليهم إسانرت آيات الرحمن آيان الرحمن خروا نبوا سجدا سجودا وبكيا بويا غرتيجو بويا غرتي بوان جيجو بويا غبوان بويا غبوان إيغا سيوان جودوب ربي سبحانه وتعالى فخلف من بعدهم خلف أداء الصلاة واتبعوا الشهوات أما قاعد كيف دخنوا نبيوتا خنا بودا دفن من بعدهم أي راجعون إلى النبوة إلى النبيين يجو فخلف بودان إسام بودان فخلف إسام بودا دفن فخلف من بعدهم من بعد من بعد النبيين يجو نبيوتا خنا بودا دفن لالون ندوك خلف خلف بمعنى خلف وخلف خلفين نما وان غارين غرتي نما بودا دف خلفونين مو نما غرتي شر نما بودا دف وجان دوبا فخلف من بعدهم فخلفان اتي اباخي وان غاري يو بكبوت ابانك عالمته عالم ما اباخي تي وان غارين بكبوت سيغله خلف نيو جاني مو شرين أبانك يو صلاة أتي صلاة أبانك يو لبي قباتها تيغرتي ولا لا يفبل ليست فخلف بودا نغرتي بودان دفه من بعدهم فخلف بودان دفه إسان بودا دفه أنبيوتا خنا بودا من بعد الأنبياء خلف دلوت الشر دا خلف دلوت بدا دلوت الشر أداء الصلاة ورا صلاة التبت واتبعوا الشهوات فإننا لبوجة لديما والله كوانا مدى لوتا ما خنا الهلد أكاتا منو تخيسي جروخنا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين ومن ذرية آدم ومن حملنا مع نوح لوتا دلقا قاريخنا فخلف من بعدهم أولئك من بعد أولئك النبيين خلف يجو أي أولاد سوء يعني قرتي المام بدو جولي بدو أنبياء تنبود رفع أنبياء قاري تنبود رفع قال جولي بدو يجو فخلف سيء الذي خلف من بعد أولئك النبيين الكرام كان صفتهم قبيحة جولي بدو لوتا بدا أداء الصلاة أنهم أداء الصلاة واتبعوا الشهوات أداء الصلاة تنالك جولت صلاة مال قرن واختلف آل العلم في المراد بأداء الصلاة أداء الصلاة أنكم مالي والمراد بأداء الصلاة تأخيرها عن وقتها يرو الرباس راجان أداء الصلاة صلاة بوتو دي سومتي سوبي ساني غنم زافر غنم زاشن شيخ سهرابي اگرته سوبي صلاة انگي ريبا خان وي ما غبا ورجو تو كنغرت سهرابي سا خامسا جا سا افور تيجي ريبا خات صلاتو سا سدي گي ريبا خات صلاتو يقول نمني غرتي اكان صلاة تبت قوميتين أكجروت بيا في بيا خيسا في بيا على جدو نمني أكان قومين أكان صلاة التبتة كقوميتين ينجرتو بدون شك قومي مسجد نسيدوا إلا غرتي بك غري مسجد غرتي وغوتو ملي إلا غرتو مسجد غوتو نغرتو صلاة صبين جيران صلاة عصرين جيران إشاءين جيران سيلا أداء الصلاة يعني إداءتها تأخيرها وقت صلاة الجماعة جدا صلاة يروني صلاة سبين ثاني غنم ذا سدي في زافر أسرين ثاني ذا أخذ تكاتنا ذا أخذ لم أسرين زورين ثاني ذا سقلفا
jamaan salaatuu dhiisi yeroo siituun eegan yeroo siin eegan jamaanin salaatan heeyaata tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala faqrii miskiinummaa kanan gartee qeensarraa matatti rifeensa nu dhawattee irra xiqqaataa ummataa yoo jettee qoomitee jedhan sigalee akkasi irra hamaa mee ummata laal ummata gartee salaata isaa jabeessu ummata gartee quraana jabeessu wallahi jiruu gaarii isaan keessa jiran laala deemaa fattashaa laala feetu ameerikaa jiraadhu feetu kanaadaa jiraadhu feetu awurooppaa jiraadhu feetu awustiraaliyaa jiraadhu feetu biyya arabaa jiraadhu feetu afrikaa jiraadhu feetu Itoophiyaa biyyatee jiraadhu namni salaataa fi quraanaa fi dalagaa addan baafne jiru bareeddu jiraata خلاص صلاة ثاني صلاة قرآن ثاني قراءة دلقا ثاني دلقات لا لدو فخلف من بعدهم خلف جج جرابا فخلف إسام بودا دو فقرتي من بعد الأنبياء خلف لالوتا إلمان سوء أولاد سوء إلمان شري أداء الصلاة ورا صلاة التوت عن صلاتهم ساهون ورا جرتي ربين جين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون بيتات ورا صلاة يروم لي صلاة يجو ورا يرو صلاة يروم لي صلاة إذن أداء الصلاة أي يروم لي قرتي صلاة مال بوا قبره كامباني تكسي أيجيتي زال مرة سينو قبدا زال ما چينت دلقا يقلو قبدا زال ما تسير قمو قبدا يو سنجان زال ما فديقا خرانتي يقلو قبدا يو سنجان دلقا أتي زال سديت يو ديت زال ما چينا يو ديت أتي نما دلقا مجاني سياريان صلاة ربي سبحانه وتعالى قنما سبي زال خرطكت صلاة ننجي زال ما زال سديق جزي سلاني بالله عليك مي فتنبه فتصور ميلالي عقلي تيلالي مي كم جرتات ساعتم ربي سيجي ساعتم أتقولوا جرت زآتي ربي نيام قرتي الله أكبر الله أكبر حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الصلاة حي على الفلاح أبو قرى صلاة أبو قرى ملكي لكي قرى قرتي الريبة لكي قرى قرتي بشننا لكي قرى قرتي خبلالو جرّا لكي قرتي تيك توك الرجرّا أوف أكستاتي دبين إذن أداء الصلاة ورى صلاة يرو الراباس تفسير غنرى وردي بأنهم أداء الصلاة واتبعوا الشهوات المراد بأداء الصلاة تأخيرها عن وقتها مما يروى ورر أوديف ورر خناجي عبد الله بن مسعود كسيف السره وإمام النخعي كسجي والقاسم والمجاهد قال وقال إمام القرطبي في تفسير ساخذ التوانجي إن هذا القول هو الصحيح جتش خناتو جتش صحيح جتش خناجي أداء صلاة يعني ديو أوقاتها يروسي بل ليسن كرسول صلوات ربي السلام عليه إنكم سترون ربكم كما ترون القمر أكجي أغنى أغرتني ربي خيسان أرقو تيسن ولكن مو صلاة لمرة جبادة صلاة غرتي قبل غروبها صلاة الصبي أدون إمبانه صلاة الصبي يرودان صلاة جمان صلاة عصري يرون صلاة جمان صلاة نمني لبين كانت تيسي حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين جي ربي سبحانه وتعالى إن شاء الله عصرت تدامنا كتنا تديبنا كجولت فخلف من بعدهم خلف أداء الصلاة تنا كجولت تديبنا إن شاء الله ولد ديبنا السلام عليكم ورحمة الله